واش رديتوا البال؟ هاد الخدامة الجديدة كتشبه لشي حد كنعرفوه، أليس كذلك يا أميرة الفراولة؟ ما بان لي حتى شي تشابه. وردي البال ولا انت غادي تطيحي لينا هاد الكيسان كاملين علينا الخدامة. انا ما جيتش لهنا باش نكون بحال الا ما كايناش، غنقرا وغنتعلم بزز منهم. أستاذة، شوفي هاد الخدامة راها كتقلد الدرس ديال بنات العائلات. انا كنت بغيت غير نتعلم هاد الدرس، ولكن حتى هو شافوه بزاف عليا. علاش هاد الناس ما كيبغيونيش؟ ما كانش عليك ديري هاد الشيء، انت راه غير خدامه هنا وصافي. وفينا هو العيب الا بغيت نتعلم؟ وشنو اللي مخليك انت احسن مني كاع؟ اجي لهنا، واش هكا كيكون تخمل؟ شوفيه كي داير كامل مبهدل. هو عاوديه بالزربه وسربي راسك. شداكي تقلدي درس ديال الاميرات؟ واش ما كتخافيش يجريو عليك؟ وما كتخافيش من كلام الناس؟ راه بسبب داكشي اللي درتي عملاتك الاستاذة بحال هكا، راه كانت كتعاملك بحال اللي انتي الخدامة ديالها الخاصة. انا دوزت الجوع والبرد وقلة النعاس، شنو عاد باقي يقدروا يديروا لي اكثر من هادشي؟ هادشي اللي دارت ما كيهمنيش. نيتك الحقيقية خايبة بزاف. ما عجبتنيش. أويلي، شنو هادشي اللي كنشوف؟ واش بنتي مع ماريز فالدا؟ لا، ما يمكنش.